بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلاب. وصلنا معكم بمادة Türkçe cümlede anlam المعنى ضمن الجملة. عندي جملة anlam عدة أنواع. أول شيء سبب sonuç cümleleri. إذا الجملة بيكون فيها السبب والنتيجة. Amaç sonuç cümleleri, koşul sonuç cümleleri, öznel cümleler ve nesnel cümleler. Ve doğrudan cümleler, dolaylı anlatım, duygu cümleleri ve cümle oluşturma. هدول كلياتهم ضمن جملة anlam. نحن نحكي مع عن وحدة. سبب أو نيدان sonuç cümleleri. إذا الجمل بيكون في عندي سبب ونتيجة. ضمن الجملة بيكون في عندي سبب ونتيجة. Herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme nedeninin ortaya koyulduğu cümlelerdir. İzen hiye cümle التي تظهر لي تحقق أو عدم تحقق حالة أو حادثة لأي حادثة أو حالة. يعني مثلا عم يقول مثلا خلينا نقولها بالعربي. اليوم لم أذهب إلى المدرسة بسبب هطول الثلج الكثيف. تمام؟ إذا عندي أنا السبب ونتيجة. بسبب وجود هطولات النتيجة اسمها الثلج الكثيف سببه لم أذهب إلى المدرسة. هذا هو نفس الأمر باللغة التركية. عم يقول لك في عندي أنا شغلات إذا استخدمناها فبتدل على إنه وجود سبب ونتيجة. ديندان ince, için, diye, nedeniyle, sebebiyle, إلى مع أو بسبب أو كمان نداني بسبب أو دي هكذا إتش من أجله يعني عندما كذا. تمام. فمثلا خلينا نأخذ كأمثلة شدة الياش yüzünden هيالان ميدانا قالده. عم يقول بسبب الأمطار الغزيرة. إذا بسبب الأمطار الغزيرة شو صار عندي؟ صار عندي انهيارات أرضية. إذا حصلت عندي انهيارات أرضية بسبب الأمطار الغزيرة. لاحظ معي السبب والسنوج. إذن الأمطار الغزيرة هي السبب، sonuç النتيجة hayalan meydana geldi. Bugün balığa çıkmadık çünkü denizde fırtına vardı. اليوم لم نذهب إلى صيد السمك بسبب شو؟ لأنه يوجد كان هناك عاصفة في البحر. إذن النتيجة كانت هي عدم خروجنا لصيد السمك والسبب وجود عاصفة في البحر. إذا هذا هو السبب وسونوج. بيكون بالجملة عندي سبب وعندي نتيجة. أماج سونوج جملة. هاي الجمل بيكون في عندي نتيجة وهدف. فأنا هون عندي رح يكون عندي إما سبب، يعني عندي يكون عفوا هدف وبالمقابل له نتيجة. فمثلا من أجل الدراسة، من أجل عفوا النجاح درست جيدا. من أجل الامتحان بهدف النجاح بالامتحان درست جيدا. فأنا عندي هدف شو هو؟ النجاح بالامتحان. شو اسمه كان شو درست جيدا هي النتيجة يلي أنا طلعت فيها إنه لازم أدرس بشكل جيد مشان ننجح بالامتحان. فهون أنا عشان يتحقق عندي حادثة أو حالة أو عدم تحققها لازم يكون عندي أنا بيكون هدف والنتيجة تبعه. ممكن احنا نستخدم مع ماك. طبعا ماك حاط لي هون شخطة، يعني بده يكون عندي فعل زائد ماك اتشن يعني من أجل كذا. تمام. مثلا قال ماك اتشن من أجل القدوم، جيت ميك اتشن من أجل الذهاب أو حتى جيت ميك أوزري حتى تعتبر هي من أجل كذا. تمام. أما جيلة بهدف، غاية سيلة من أجل الغاية، مقصدي لا للمقصد، دية هكذا، أزري كمان من أجل. فلما بيجي بعض الكلمات بقلب هالجملة فبتعبر لي عن وجود أماç وسونوç بالجملة. مثلا kışın rahat geçirmek için karınca yazın hep çalıştı. إذا من أجل إنه يمضوا الشتاء بشكل مرتاح، تمام، بسهولة، فالنمل عمل بشكل جيد دائما، عمل hep çalıştı دائما عمل في الصيف. topluma hizmet etmek من أجل تقديم الخدمات للمجتمع. مقصدي لا بهدف، تمام، بالمقصد هي تقديم الخدمات للمجتمع. aşevi yeniden açıldı. تنفتح المطعم من جديد. إذا فهون عندي أنا بيكون أماç
الهدف والسونوتش النتيجة. يعني الفرق بين فوق وتحت تبع الأماتش والسبب. السبب أنا عندي صار سبب هو خلاني أعطى نتيجة، بينما هون أنا عندي هدف. هدفي يصير كذا. أنا النمل هدفه إنه يجمع الطعام. شو هدف منه؟ إنه مشان الشتاء يقدر يمضي الشتاء بشكل سهل، لأنه بالشتاء ما بده يطلعوا بالبردات. تمام؟ فلذلك بيجمع النمل الأكل. تمام؟ وما إلى ذلك. عمل لك أماç sonuç cümlelerinin sebep sonuç cümlelerinden farkı. Yani يوجد اختلاف مثل ما حكيت بين السبب sonuç والأماç sonuç. Amacın henüz gerçekleşmemiş ancak gerçekleşmesi planlanan, hedeflenen olmasıdır. عم يقول لك الأماج الهدف إلى الآن لم يتحقق، ولكن يوجد خطة وهدف من أجل تحقيق ذلك. إذا عندي مشروع أو خطة من أجل تحقيق ذلك. لاحظ معي zayıflamak için diyetisyene gidiyor. إذا من أجل أن ينحف، تمام، إنه يكون نحيف يضعف، فهو بيذهب إلى أخصائي التغذية. فهو عنده هدف إنه ينزل من وزنه. تمام. فنتيجة هذا، بسبب هذا الهدف شو راح عند أخصائي التغذية. فنتيجة الهدف شو؟ إنه صار يروح عند أخصائي التغذية. هذا هو السونوتش. طبعا النتيجة مو هي هل هو نحف ولا لا. لا، مو هي الفكرة. النتيجة هو قيامه بعمل نتيجة لهدفه، بسبب هدفه. تمام. إذا بسبب هذا الهدف أنا عم بشتغل هذا الشيء. بسبب إنه أنا بدي أطلع الأولي مثلا بالمدرسة، فعم بدرس كتير. فالهدف تبعي إني أطلع الأولي، والنتيجة إني عم بدرس كتير. هي الفكرة. Sana inandığım için buradayım. لأنني أؤمن بك، لأنني أثق بك فأنا هنا. إذا هون لاحظ معي، أنا مو هدفي إني أثق فيك، ولا هدفي أؤمن بك. تمام. ولكن هذا موجود بالأصل، فهذا يعتبر سبب، ونتيجة هذا السبب أنا موجود هون. فهذا الفرق البسيط بين أماç وسبب. هلا بنجي كوشول أو شرط sonuç cümleler. الجمل بيكون عندي أنا شرطية وأيضا مع نتيجة. إذا شرط ونتيجة. فهون من اسمه كوشول أو شرط لازم يكون أنا عندي شرط ونتيجة لهذا الشرط. فعم يقول لك نحن بنعرف أكثر شيء الشرط شو هو بيجي معه إذا، إذا أو لو، إنجي عندما، ديكتشي كمان عندما، ميدان ومثلا قال ميدان وما إلى ذلك، إيسي ancak وما أما yalnız üzere yeter ki. تمام. كلياتهم اللي بتعبر لي عنهم إنه وجود شيء شرط، وجود شيء أمر متعلق. يعني الجملة الثانية النتيجة تتعلق بهذا العمل. يعني إذا درست جيدا فإنني سوف أنجح. النتيجة إني راح أنجح. الشرط إذا درست جيدا. تمام. وما إلى ذلك. مثلا خلينا ناخذ جمل بالتركي. Bu yaz çalışırsam. لاحظ معي سا، مثل ما حكينا لو درست في الصيف، في هذا الصيف استديم okulda okuyabileceğim. سوف أستطيع أن أدرس في المدرسة التي أريدها. يعني بقدر أختار مدرسة بدي إياها إذا شو لو درست بهذا الصيف. Anlaşma bozulmadığı sürece 5 yıl ortak çalışacağız. فلاحظوا معي عمل لك ما دام طالما أن الاتفاقية لم يتم مثلا خربانة أو كسر الاتفاقية، فسوف نعمل لمدة 5 سنوات كشركاء. تمام. يعني معا، بشكل معا نحن نشتغل سوا لمدة 5 سنين ما دام الاتفاقية لم تنكسر أو تخرب. أوزنيل جملeler. من اسمه الجمل الشخصية. لاحظ ما يعمل لك kişinin düşüncelerini, duygularını, beğenilerini ifade eden, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanmayan cümlelerdir. إذا عمل لي هي الجمل التي تعبر لي عن إعجاب ومشاعر وأفكار الشخص، والتي لا يمكن أن نثبت من خلالها الخطأ أو الصح. تمام. يعني شو بنثبت من خلال الخطأ والصح؟ لما بقول لك مثلا الشمس تشرق من الشرق، هي جملة أنا فيني أثبت إنه بالفعل صحيحة. تمام. الشمس تشرق من الشمس من الشرق. أما هو في عندي صح وخطأ. أما لما أقول لك أنا أحب الألوان أو أجمل الألوان هو اللون الأحمر،
فهذا الشيء بالنسبة لي جاي شيء نسبي شخصي. بالنسبة لي أحلى شيء الأحمر، بالنسبة للشخص الثاني أحلى شيء الأزرق، الثالث أحلى شيء بالنسبة له الأخضر. فهذا شيء نسبي. هي الأشياء النسبية هي أوزني الجملة لار. يعني الأشياء بتعود على الشخص، تمام، وبتختلف من شخص إلى آخر. لاحظ معي. Erguvan çiçekleri, إزهار الأرجوان بهارا en güzel habercisidir. إذن هي أجمل أو أفضل مخبر عن الربيع. إنه هو لما بتظهر بتقول لك إنه فتح يعني هي أكثر شيء بتعبر لي إنه وجود الربيع، بتخبر لي عن وجود الربيع. طبعا هذا الشيء بالنسبة للمتكلم، شخص يمكن يكون ما بيحب الإزهار الأرجوان، تمام. فهي فكرة إذا بتختلف من şahıs إلى آخر. Yazarın akıcı ve etkileyici dili sayesinde kitabı hızla okudum. إذا قرأت الكتاب بشكل سريع من خلال اللغة المؤثرة والفصيحة للكاتب، تمام. فهي مثلا كمان بتختلف من شخص لآخر. ممكن تحب هذا الكتاب وتلاقيه فصيح وتلاقيه مؤثر كتير وتعلق الكتاب ما تتركه حتى تخلصه، وشخص ثاني يمكن ما يقدر يقرأ الكتاب ما حبه منه. فهذا الشيء إذا الأوزنيل بيعبر لي عن الجمل اللي بتختلف من شخص لآخر. ما فينا نثبت صحتها، ما فينا نقول لا بالفعل هذا الكلمة صحيح ولا لا، لأنه هذا الشيء بيختلف من شخص ما حكينا إلى آخر. هلا النوع الخامس من الجمل nesnel cümleler، وهي الجمل الموضوعية. هلا الجمل الموضوعية بعكس الجمل الشخصية. nesnel يعني لما بحكي عن شيء فيني أقول عنه هذا الكلام صحيح أو خطأ. مثل ما حكينا الشمس تشرق، مثلا إذا قلت الشمس تشرق من الغرب، هذا الأستاذ هذا الشيء خاطئ، الشمس تشرق من الشرق. فبالتالي تعتبر الجملة nesnel cümleler، على الرغم إنه هي جملة خاطئة، عم تعطيه معلومة خاطئة، ولكن كنوع هي الجملة اسمها nesnel cümleler. ليش؟ لأنه عم تعطيني حقيقة علمية عن شيء فيني أنا أقول عنه هو خاطئ أو صحيح. مثلا عاصمة سوريا هي دمشق، أو نقول دمشق هي عاصمة سوريا. nesnel cümleler مو بالنسبة لي هي يعني شو اسمه، بالنسبة عند الكل خلاص دمشق هي عاصمة سوريا. Türkiye'nin مثلا başkenti İstanbul'dur. إذن اسطنبول هي عاصمة تركيا، على الرغم أنه هي أنقرة ولكن تعتبر nesnel. ليش؟ إنه أنا فيني أقول مباشرة، أنت مباشرة راح تقولي أستاذ خطأ، كلاتنا رح نقول إنه هذا الشيء خاطئ، لأنه كلاتنا اتفقنا إنه هي أنقرة حسب ما معروف إنه هي أنقرة هي العاصمة، فكلاتنا اتفقنا إنه الجملة خطأ. ما دام اتفقنا كلاتنا وأثبتنا إنه الجملة خطأ فتعتبر nesnel. ليش؟ لأنه في عندي أنا إثبات للقصة، إما خطأ أو صحيحة مثل ما اتفقنا. doğruluğu ya da yanlışlığı إثبات لنا بلان، ممكن نحن نثبتها كخطأ وجود أنه خاطئة أو صحيحة. Soğuktan titreyen kadın önce sobaya yaktı. إذن soğuktan titreyen kadın önce sobayı yaktı. إذن المرأة التي ترتجف من البرد شعلت أو أوقدت المدفأة. هلا هذا الشيء يعني صحيح، خلص إيش الشخص قام بهذا الفعل، تمام. فهذا الفعل إما رح نقول هذا صحيح أو خاطئ، فبالتالي اسمه nesnel cümleler. ما في إنه بالنسبة لي أوقدته وبالنسبة للثاني لا والله ما شعلت الصوبيا، لا، إما شعلتها أو ما شعلتها. ما دام أنا عندي خلص اختيارين إما صح أو خاطئ فتعتبر nesnel. elinde zarfla koşarak yukarı çıktı. إذن صعد أو خرج إلى الأعلى راقدا مع ظرف في يده. إذا معه ظرف بيده ورقد إلى الأعلى، صار إلى الأعلى راقدا. كمان هذا الشيء إما رح أقول هذا الشيء وقع صحيح أو خاطئ، فما دام أنت أنه صحيح أو خاطئ فهو nesnel cümleler. هلا نجي النوع الثالث، doğrudan anlatım cümleleri. إذن الجمل التي يتم شرحها إذا المشروحة بشكل مباشر، أو نحن نسميها الجمل المنقولة بشكل مباشر. مثلا قال أبي اذهب إلى المدرسة. إذن أبي شو حكى بالضبط؟ أنا حكيت عد كلامه بالضبط. مثلا قالت المعلمة غدا سوف يكون لديكم امتحان، تمام. فالمعلمة هي آت بهذا الحرف غدا سوف يكون لديكم امتحان، فأنا جبت الكلمة مثل ما هي وحطيت طبعا قبل منها كلمة قال، تمام. نفس الأمر، فأنا هي عبارة عن الجمل المنقولة بحذافيرها. إذا doğrudan anlatım cümleleri هي جمل منقولة بحذافيرها، والغالب راح يكون في عندي أنا شو بآخرها؟ دده قال. yarın
eğerdir de kahvaltı yapalım dede. شو dede قال إذا مثل ما حكاها جيتا. تمام دعونا نعمل اسمه فطور في eğerdir. غدا kişi kendinden bilir işi dedi ve gülümsedi. تمام فهون عندي انه ابتسم وقال مثل ما حكاها الجملة نقلت تكون يا فبالتالي الكلام المنقول شو اسمه doğrudan anlatım cümleleri. Dolaylı anlatım cümleleri. هو كمان عبارة عن جملة أنا باخذها من شخص تاني ولكن بغير فيها. شو يعني بغير فيها؟ يعني بحكي لك المعنى تبعها. والله خبرتنا الآنسة إنه بكرة في عنا امتحان. تمام؟ هي ما قالت والله إنه بكرة في عنا امتحان. قالت غدا لديكم امتحان. تمام؟ فأنا جيت قلت لك خبرتنا إنه بكرة عنا نحن. في معنى شو لديكم. فلاحظ معي اختلاف معنى الجملة نفسه ولكن حكيتها بصيغة مختلفة. فلما أنا بنقل جملة بصيغة مختلفة فهذا أنا شو اسمه dolaylı anlatım cümleleri. يعني إذا الجمل المنقولة بشكل غير مباشر. لاحظ نحن نستخدم دائما مع söyledi, belirtti, vurguladı وما إلى ذلك. تمام sordu, سأل. تمام مثلا لاحظ معي Mücahit maçta ayağına darbe aldığını söyledi. إذا söyledi. خبرني بأنه أكل ضربة على رجله في المباراة مجاهد. تمام طبعا هو ما قال لي والله خبرني انه رح ياكل، قال لي والله مجاهد اكل ضربة على رجله. تمام بس اخي شو هو خبرني من كون ان مجاهد اكل ضربة على رجله، انه ضربة رجله. كتاب okumanın zevkli olduğunu belirtti. إذا قال لي من كونه استمتع بقراءة الكتاب. طبعا هو ما يقول والله من كوني استمتعت بقراءة الكتاب، يقول استمتعت بقراءة هذا الكتاب. تمام فكلام عم بنقله بشكل غير مباشر بمعنى Ayşe işe kabul edildiğini söyledi. إذا أخبرت بأنه بقبولة للعمل أو أخبرنا. تمام فهون dolaylı. لاحظ معي دائما إذا كان بآخر جملة dedi فهي doğrudan. söyledi, sordu, belirtti وما إلى ذلك شو بتكون dolaylı. ما عدا إذا كان كاتب لي مثلا Ayşe işe kabul edildim dedi. قالت أنا قبلت العمل. تمام هي أخبرتني بقبولها للعمل، بينما قالت أنني قبلت العمل. إذا قبلت هذا العمل أو تم قبولي لهذا العمل. إذا تم قبولي إلى هذا العمل. فهون الفكرة هون doğrudan مثل ما حكيتها مثل ما طلعت من تم نقلتها. بينما بالسويلده لا ممكن بدال dedi اللي diye söyledi. إذا كان في diye söyledi لما بيكون في عندي diye قبل söyledi بتنحكى مثل ما حكيتها فبتكون doğrudan. تمام إما dedi أو diye söyledi diye sordu ولما يكون في عندي diye تيجي بتعمل نفس عمل dedi. İşe kabul edildim dedi. إذا كمان هي doğrudan anlatım مثل ما حكيتها نقلتها. duygu cümleleri من اسمها جمل الشعورية، يعني جمل بتعبرنا عن مشاعرنا. تمام وغالبا هي جمل بتعبرنا عن مشاعرنا بتيجي مع كلمات مثل diyelim ki. تمام فرض edelim، خلينا نفرض أو خلينا نقول يلي عم نقوله، düşün ki يلي عم نفكره. تمام نجيب إفادة yer verilir. ممكن مثل هدول العبارات نستخدمهم. مثلا فرضت ki uçağa yetişemedin. إذا فرض إنك ما لحقت الطيارة. diyelim ki işler yolunda gitmedi. يلي عم نقوله خلينا نقول إنه الأعمال ما مشيت بطريقة. تمام فهي شو هي عبارة عن شو مشاعر. مشاعر بس شو هي من النوع الأول اللي عليه varsayım يعني الافتراضات. تمام فدائما لما بيكون أنا عندي جملة فيها افتراض لنفرض مثلا إنه لنفرض إنك ما لحقت الطيارة، لنقول إنه والله ما صار هذا الشيء. مثلا لو اعتبرنا صار كذا. تمام كلها اعتبارات أو افتراضات فهي varsayım. بشو هي تعتبر من duygun cümleler. تمام هلا azımsama
أعظم سما يعني مثل أنا استخفاف، istiklal وما إلى ذلك. Bir şey miktarca az bulmak, yetersiz görmek anlamlarına ifade eden cümlelerdir. Yani cümle تعبر لي عن بمعناها إنه شيء غير كافي أو وجدناه قليل بمقدار قليل. مثلا akşama kadar sadece 2 konu bitirmiş. يعني لك للمساء فقط أنهى موضوعين. إذا من هون للمساء فقط أنهى، يتم قاعد للمساء على موضوعين بس. فأنا شو عم له؟ يعني مقلله، فبالتالي تعتبر شو؟ duygu cümleleri. Şu nokta azım sama. Bu kadarcık parayla ne alınır ki؟ يعني بهذا القدر الصغير من المال شو ممكن تاخذ؟ تمام؟ فهذا كمان استصغار واستقلال، فهذا azım sama. بنسميه نحن duygu cümleleri. yakın ما أو شكاية. من اسمها شكاية، أنا عم بتشكى يعني. هي الجمل يعني من اسمها شكاية، شكوى، بتعبر عن الشكوى. لما أنت بتقعد تشتكي من شخص دائما هيك بيحكي، دائما هيك بيساوي. تمام؟ فهون إنك بتعبر لي عن حال أنت هي بتشتكي فيها من شخص. تمام؟ مثلا عمر maç günleri hep bir bahane buluyor. إذا عم لك عمر دائما بيوجد عندك يعني بهانة، مثل يعني العذر، بس أي عذر يعني باين إنه الزلمة مو هيك، يعني مو بالفعل هيك صاير. تمام؟ يعني والله هي أساس أنا اليوم ما جيت على المدرسة لأن ضعفان، باين إنه هي لك هي بهانة، يعني هو عذر بس عذر وهمي، يعني هو مخطوق. إذا دائما بيوجد عذر في أيام المباريات. عمر ev işlerinde bana hiç yardım etmiyor. إذا هو لا يساعدني أبدا في أعمال المنزل. إذا أنا بشتكي، فهي يعتبر اليقنمة. إذا من نوع اليقنمة أو الشكاية. هلا الستم وهو العتاب، يعني أنا بدي أقعد أعاتب شخص. فهون أي عتاب بيدخل، ولكن من دون شو؟ يعني ما بيوصل لمرحلة الغضب. مثلا يا زلمة أنت وعدتني تجيب لي هالغرض وما جبت لي إياه، فأنت هون عم تعاتبه. يا زلمة على أساس وعدتني إنه نروح سوا على السوق ما رحنا. يا زلمة ليش بس عملت هالشغلة؟ والله الشغلة أنا ما حبيتها منك. فهون دائما شو؟ عبارة عن عتاب. يعني أنت تضايقت منه من شغلة، انزعجت من هذا الشخص، فأعطيته جملة عم تعاتبه فيها. فهي كمان هي ستم يعني العتاب. مثلا عايشة يقول اسمها sürekli beni eleştirmenden rahatsız oluyorum. إذا دائما أنا بنزعج من عتابه أو انتقاده، بالأحرى من انتقاده إلي بشكل مستمر. يعني أنا والله عم بنزعج من انتقاده إلي بشكل مستمر. Kitap okuyacağınıza söz vermiştiniz. إذا أعطيتونا وعد إنكم رح تقروا بيكم رح تقروا الكتاب، يعني okumadınız. كمان مرة تانية ما قريتوا. تمام؟ هون كمان ستم عتاب، يعني أنا طلبت منكم طلب بس أنتم ما سويتوا، أو من أنا متضايق من شيء أنتم عم تسووا، فهذا عتاب. ششرما يعني التعجب، الاندهاش. أنت مثلا بتحكي جملة بتعبر فيها عن اندهاشك أو تعجبك. شي صار، أوف شو اللي صار، شو السبب إنه هذا الشي صار. يا زلمة ريد أحمد رسب، شو السبب يا ترى؟ تمام؟ شو السبب عجبه؟ تمام؟ فكلها تعبر لك شو؟ عن اندهاشك. يا زلمة أحمد هذا الشاطر راح شو اسمه رسب، هذا شو؟ şaşırma، الاندهاش. مثلا komşu evini satılığa çıkarmış, ne oldu ki acaba؟ إذا جاري عرض بيته شو اسمه للبيع، شو يلي صار يا ترى؟ تمام؟ ماذا حصل يا ترى؟ فهون شو اسمه شو؟ اندهاش. أنا أقول çıkışından birden karışma çıkmasın mı؟ يعني لك معقولة أنا وطالع من المدرسة ما قابل ولا واحد، ما بيقابلني ولا واحد؟ فهون كمان شو؟ من باب التعجب، شاشرما. فأي جملة من باب التعجب شو بنسميها؟ شاشرما. لهون رح نوقف درسنا إن شاء الله. مات الدرس بنكمله معكم بالدرس القادم وبنحل الأسئلة المتعلقة بالدرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.